ما حد يترجى يقول لي صامت لا. وسخ. السلام عليكم، شلونكم يا ابطال؟ امير بروز، واليوم وياكم جعفر باسم وسجاد بيبر، واليوم عندنا حلقة جديدة. هاي كاي، شلونكم؟ وياكم نور بيبر. حياتنا. وياكم كتلة التفاهة. تعال يمي، خليني اشتم ريحتك حتى انام. شيء زين ولا مو زين؟ لا. okay. كلمات بغداديه. لعبتي كلها اقول لك اقعد. هذا البطل هيك ماخذ خاوه. لئيم. شقندحي هذا الكلاو هذا داقب داقب داقب. بس اصبر لي. لا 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 تلطخ، خلنا نسمع. شقندحي هذا العراك ياخذ خاوه على المنطقة. شوف، انا حظل ساكت وبالاخير اطب بجواب. كمل، ظل انت ظل. شنو هو؟ شقنت. شقندحي. شقندحي اللي اي، الضخم اللي ماخذ خاوه. نظيف. وش تخص؟ اسلوبه يحكي سريع. يعني هسه نور شقندحي لو لا؟ تعرفي؟ يعني هتلي لوتي. هذول هيك ملاعب اللي هذا مدلدق. هيك. الماسي. هذول جماعة ها؟ انا الدغدغة ضحكت، ما سمعت. اقول لك. اقول لك هذا المفضل شقندحي شنو؟ سمين. مثلي حلو. إيه. لسانه زفر، يغلط، لئيم. انا بدي اتعرف على روحي من خلالها. بعد كملي، اريد اشوف اراء. هذا العراك مو عراك. اللوتي، لا تقاطعني، اصبك براجع. لا، شوف شنو شنو يقول هالشيء؟ شقندحي. قولي لهم نور بيبر، عاد قولوا لي صحيح، شكرا، استهدفتني على اليمن. لسانه طويل، ادبسز. اقول لك اذا طلعت شقندحي مو حلوة وانت تقول مثل نور بيبر. الشخص لو اثنين لو ولد. وسخ الجو، طباخ، النصاب. يضحك. وسخ. لك انت علاقتك وين ما يبشرب، انت واحد يطخك تفطر. قرأت هذاك اليوم. صغير قرأتها راح موتتني. اوقف، في اصلا وقفت. المعنى مو يم الكلمة نهائيا، دمه خفيف، يعني انت شقندحي. انا شقندحه وافتخر. بعد انا ما مسحت بيه القاع طلع كثير المزاح. شنو معنى حنقبازيات؟ يعني جنبان قازيات. شنو يعني صفة علمه شخص؟ شو اسمها؟ حنقبازيات. لعبه الدولاب، الهواء، المرجيحه، ركبني المرجيحه. يعني جمباز. سبع سيفونات. صدق طوبة. هذول هيك الباليه. انا قلت قريب. باليه. هذا الجيمناستيك. ها، رجل بهلوان. هاي هيك على تك رجل هيك تسوي. بهلوانيات. قوم اطلع، لا انت مالك شغله، انت شنو كلمتك؟ على ابليسك. مو بوسع جامد. دبنج، غبي، هاي تتذكرين مرة مال ما ادري شنو، شكرا. دتشه دبنج يعني غبي. صح. مرة ثانية. رازوني. رازونه. يعني رازون، هاي مال باب. هي شنو؟ قفل الصغير. هاي السرقة. نسميه سرقه احنا. فهمني، جماد شنو؟ جمال. جماد. جماد. لا محمد، رازونه هاي تتعلق. هاي تتعلق على الحائط. انا قلت. تحط عليها الثريات. تحط بيها رفوف، تحط بيها ظروف، تحط بيها شيء. تعلق عليها الملابس. ملاحظات. تعلق عليها الملابس. لا، هي لها علاقة بالحائط بس شنو؟ صوره. لا. مو ما بيها؟ رازونه. رازونه مال الايام، مال الايام، رزنامه، نفس الشيء، اليده. مو وقتك يا محمد. زاوية مال باب الحافة. ترى الرازونه معروفه، هاي اللي نقفل بيها الباب. هاي سرقة. سد الرازونه وتعال، هاي قبل يعني، هسه على الباص مال الباب. المعجون. المعجون، الحديد. الحائط مال الدتشه مال الدتشه مال الحائط، دتشه. والله انا قلت. لا والله انا قلت، والله انا قلت. شنو معنى صامت لاموت؟ صامت يعني دثو هيك مهبش. مخبل هذا، هبش. يعني الاثول. يعني هذا ما يدري الدنيا ما أنا ليش وين. أقوم أوقف اقول لك دائماً؟ انت بس فهمني، لا تبقى تلبق علي، لا هسه افكاري هسه شتتتها، والله شتتتها. صوت المناظر على ابليسك. افكاري شتتتها. غبي. الصفة على ما تطلق على على انسان لو الكل. جماد. على الكل، على البشر. عقلي الجهاز مغلق أو خارج منطقة التغطية، يرجى الاتصال في وقت لاحق. ما يسد الخط. صاموت لاموت هو معنى فارسي من اصول تركيه يطبق على سجاد، يعني غبي او هيك شيء. ايه دا يبحث. صدى. والله ما يسال. نت. الي نت. نقطة، الي لين بحث، لين بحث على بالجوجل. علاقة بالصوت. بحث ما يسال. خطأ، هو قال خطأ. صدق؟ يعني سد حلقك واسكت. صح. ما دائما يقولوا لها صامت لامط. لا. مر عليها، انا ما حد قايل. ها، صوت الخاطر. صدى. صدى الملاعب. صار ستة. لا هاي ما ضرطها. ما حد يترجى يقول لي صامت لا، لا صامت على وجهك. هلطبك. هلطبك. احط لك على وجهك. طبعا الوحيدين اللي لما يطلعون بتحدي يدخلون تنتهي بمشاجره بالمركز، دعوه مشاجره. وتوصل للقاضي شو قال؟ يقول شو التفاهة. شافيش. حنافيش. فشافيش يعني شلون الفتافيت؟ فتافيت. بس اصبر لا تلبق. يلا احكي. تطلق على انسان لو حيوان؟ جماد. يعني جماد بعقله جماد. لا فشافيش يعني هيجي. اكله وشنو هيك؟ إيه. انت اللي تعانديني صغير صح؟ لا مو بس اكله. لا المهم تعانديني. ما عندك. لا والله مو بس اكله. هيجي ليش بابا قاعد صح؟ الله اكبر. والله لها معنى ثاني. حلولو. كان بالحيوان. حلولو شنو حلولو؟ حلولو كان مال سمكة ايش مو دخل؟ اكله هاي؟ اي. ذكرتني باليوم اكلها. سنسول مالت سمكة. ما له علاقة بالسمك. مرارة؟ فشه مال طلي. صح. شكل ما شاء الله. يعني هي مبينة فشافيش. ايه شنو يعني؟ لها معنى ثاني هيجي هذول. اللي هو ما تعرفي بس المهم عاندتي. معناه ملطلط. ملطلط يعني غير فصيحة. قليل ادب. لقلق. قليل ادب. غير محترم. غير محترم. اللي يزحف هو. اعطى يعطى. اي يعني هو ملطلط يعني. الفصحى. يحب يحشر نفسه هواي. الحشري. اخلاقه ما حلوة. يعني يعطيني مجال اجاوب. اخذ راحتك. غير مهذب. انت زعلت يعني؟ لا. والله ما جاوب. لا. لا والله لا والله ما جاوب انا سجاد. لا تدخل متوضي. وينك الكلب يتوضا؟ اكو كلب قاعد يم كلب. ما يرد ما يرد حسب. فوضوي بس الملطلط مو فوضوي. كيفهم يطرحون اشياء جديدة للساحه؟ اذا عليك تنطبق انت فوضوي. اي فوضى بس مو ملطلط يعني ليش؟ لا الفوضوي تنطبق علي هيك كلش يعني. بس مو ملطلط لا. والله ملطلط. لا جيل ثاني. قلت لك هذا اللي على صوته وايد منه هيك وهيك. اي قلت لك الهيك هيك هذا اللي يتحرك ويسحب. لا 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 حيدر لا والله العظيم لا والله جاي تخرب علاقتنا من وراء هاي التحديات والله العظيم. يلا بعد روحي خالي نشوفكم. شنو انت كيفك تودع قبل لا اني؟ او انت شنو انت اصلا انت جايبك هنا ها؟ ladies first. عندك حلقة من الحلقات تدرين ايش تقولين؟ ladies first. وشنو يعني صدق؟ المهم يلا bye bye. يا عديم الذوق. يلا تقولين bye bye ناس داخل من عندك والله سطرتيهم. يا عديم ايش الذوق. قد حكيتي؟ يا عديم ايش قد تلغين؟ الذوق. ايش قد تحكين انت ترى. كنت جالسا على القنبورة وفتحت الشاكمجة لأبحث عن بعض الطعام قبل موتي. يا إلهي إنها فاجعة حقا. إلى اللقاء. هاي ما ادري سطرتينا مو اللي مثلك يحتاج يعني الله يساعدكم شو راح يشوفون الحلقة. المثلك انا عن نفسي ما راح اشوفها. لا المثلك يحتاج لغوه هواي حتى يفهم. يا ابد اخت يلا كملي يلا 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 ادعيهم خلهم.